مرحبا وأهلا وسهلا فيكم، إن شاء الله يا رب تكونوا بألف خير. في فيديو اليوم راح أحكي عن هذا المنتج اللي هو الكرياتين أو الكيراتين شو ما بتسموه. راح أحكي عنه بسرعة بدون تضييع وقت. هذا المنتج موجود بالروزمان. عبارة عن مادة تستمر لمدة 3 شهور، 12 أسبوع، وفي أنواع منه بتستمر لمدة 2 شهر بس. حاطين هون هذا الجدول لأنواع الشعر قبل وكيف بتصير بعد، وشو نوع الشعر اللي ما بينصحوا فيه. شايفينها اللي على ايدكم الشمال هذا الشعر قبل وكيف بيصير بعد، أو شايفين رقم 8 اللي هو شعر مجعد على الآخر ما بينصح فيه. أنا بفضل إنه يستعملوه اللي شعرهم وسط، اللي هو بيكون ناعم بس فيه نفشة، راح يستفادوا منه كتير كتير. حتى مو بس 8 ما بنصح فيه، كمان رقم 6 و7 كمان ما بنصح فيه، لأنه مش راح يصير ناعم، مش راح تحبوه. اللي شعرهم لرقم 4 من 1 ل4، نوعية شعرهم من 1 ل4 بنصح فيه كتير. أنا جربته وصار لي أشهر عاملاه. طول كتير صراحة، أكتر من 3 أشهر. يعني راح من قدام بس وضل لمدة 3 أشهر وأكتر. بالنسبة لطريقة الاستخدام، أول شي بنغسل الشعر بشامبو عادي، بعدين كمان مرة تانية بالشامبو يلي موجود فيه علبتين عندكم، شامبو وشبولون اللي هو بلسم. بنغسل الشعر مرتين، بنحاول نشيل منه كل الزيوت. أول شي بالشامبو العادي اللي بتستخدميه، وتاني مرة بالشامبو الموجود بالعلبة. بعدين بننشف الشعر بالاستشوار كتير منيح، ما لازم يكون فيه ولا نقطة مي. بعدها بندهن المادة على كل خصلة من الشعر. بعد ما ندهن المادة برضو بنرجع بنجففها شوي بالاستشوار العادي، وبعدها بنبدأ شوي شوي خصلة خصلة، بناخد خصل صغيرة وبالليس. إذا الشعر خفيف بنخليه نوعيته خفيفة لدرجة 180 200. إذا شعرك سميك نوعيته كثيف وسميك، استعملي نمرة أعلى من 200 220 230. وبعد ما نسحب كل الخصل بالليس بنخليه شوي هيك ربع ساعة. بعدها بنغسله بالمي، بنحط شوية شامبو برضو من اللي بيكون بالعلبة، وبالشبولونج آخر شي بنحط البلسم، وبعدين بنغسل الشعر. كتير حبيته خصوصي بالصيف، أفضل ما إنه كل يوم الواحد يعمل استشوار وليس. كان كل شي، والسلام عليكم.